السلام عليكم ورحمة الله. مرحبا بكم في هذه الحلقة الخامسة من الدورة التعليمية لتعلم برمجة المايكرو كنترولر عن طريق فلوكود نسخة 5. في هذه الحلقة إن شاء الله غادي نتعرفوا على دو زوتي في البيكتوغرام اللي هما اوتي انتيريبسيون و لوتي ماكرو. غادي نتعرفوا على شنو هما الأنواع ديال الانتيريبسيون وكيفاش نقدروا نخدموا بهم وسط لي بروغرام، وشنو هي هاد لوتي ماكرو وكيفاش نقدروا نخدموا بها وسط لو بروغرام ديالنا ونديروا لها لابيل وقت ما احتاجيناها في البروغرام. بقاو معنا. اول حاجه غادي نتعرفوا عليها في هذه الحلقه ان شاء الله هي لوتي ماكرو. هاد لوتي ماكرو هي ببساطه ان سو بروغرام او لا بروغرام سكوندير اللي كنديروه في ان اونغلي هنا في اللوجيسيال فلوكود، وكنديروا فيه لي كومبوزون اللي بغينا، لي كالكول او لا لافيشاج او لا اي حاجه بغينا احتاجيناها في البروغرام برينسيبال كنديروها في هاد لا ماكرو هادي، وكنديروا لابيل وقت ما احتاجيناها في البروغرام برينسيبال. كيفاش غادي نتعرفوا الان على هاد لا ماكرو هادي بواحد لو بروغرام بسيط اللي هو اليماج ديال اون ليد غراس ان بوطون بوسوار. في شاك ماكرو اولا في شاك سو بروغرام غادي نديرو اون ايطا ديال هاد لا ليد هادي، وغادي نديرو لابيل ديال هاديك لا ماكرو على حساب ليطا ديال البوطون بوسوار. غادي نحتاجو بوطون بوسوار دو اولا اون سول سورتي اللي غادي نديرو لها دوز ايطا، شاك ايطا غادي نديروها في اون ماكرو. configuration ديال البوطون بوسوار مومونطاني، اوكي. غادي نديرو ليه لا كونيكسيون في البور بي بيت 0، وهادي غادي نديرو لا كونيكسيون في بور ا بيت 0. اول حاجه غادي نديرو نمشيو هاد لونغلي هذا في ليكسبلوراتور دو بروجي، نمشيو للماكرو نديرو نوفيل ماكرو نسميو مثلا الاولى ايطا ليد، نديرو اون اوتر ماكرو غادي نسميوها ايطا ليد 2، اوكي. في ايطا ليد 1 غادي نديرو مثلا لا ليد تكون ايتانت، غادي نديرو اون سورتي وغادي نديرو لا كونيكسيون ديال لا ليد فين درناها في بور ا، غادي نعطيوها 0 بيت اونيك 0، يعني هاد لا ليد اللي درنا لا كونيكسيون في بور ا بيت 0 غادي نعطيوها 0، يعني غادي تكون ايتانت. في لا ماكرو اللي هي ايطا ليد 2 غادي نديروها اليمي، يعني لا ميم كونيكسيون ونعطيوها هنا 1 في لا فالور باش تكون اليمي. وفي البروغرام برينسيبال غادي نديرو البروغرام ديالنا عادي بوطون بوسوار اللي درناه بور بي بيت اونيك 0، نديرو اون فاريابل اللي غادي نخصوها للبوطون بوسوار نسميو مثلا بي بي دو زيطا يعني دو تيب بول بيت اونيك 0. يعني اشاك فوا كون كليك سور البوطون بوسوار تكون عندنا اون ليد اليمي، يعني غادي نديرو لابيل ديال لا ماكرو ايطا ليد 2 سي بي بي وي. وغادي نمشيو الان لهاد لوتي هذا اللي هو ماكرو، وغادي نكليكيو ونديرو لابيل ديال ايطا ليد 2، يعني سي لو بوطون بوسوار اي اكتيف وي نديرو لابيل ديال ايطا ليد 2 اللي فيها لا سورتي واخده 1 ديال هاد لا ليد هادي. سينو نديرو ابيل ديال اون اوتر ماكرو ونديرو لابيل ديال هاد ايطا ليد 1 اللي فيها لا سورتي فيها 0، يعني لا ليد تكون ايتانت. نديرو بلاي، الا كليكينا غادي تكون لا ليد اليمي، طلقنا غادي تكون لا ليد ايتانت. يعني الان كيبان لكم ان البروغرام سامبل ونقدروا نديروه عادي بلا هاد لي ماكرو، ولكن ملي كيكون عندنا دي بروغرام اللي هما كومبليكي وفيهم دي كالكول كومبليكي اولا دي زافيشاج مولتيبليكسي مثلا في لي زافيشور 7 سيغمون اولا لي افيشاج مثلا لي كومبليكي في لي زي سي دي، ما نحتاجوش اننا كل مره بغينا نديرو داك لافيشاج نعاودو لي ميم كومبوزون و لي ميم كالكول، فقط كي نحتاجو اننا نديرو لابيل ديال هادوك لي كومبوزون اللي كاينين مثلا في عندنا في لا ماكرو اترافير هاد لا فونكسيون هادي ديال ابيل دون ماكرو. نقادو لي كومبوزون ديالنا هنا في هاد لو سو بروغرام، اشاك فوا ملي نحتاجو هذاك لو بروغرام نديرو ليه لابيل، يعني غتدخل للبروغرام غادي تكمل لي فونكسيون ديالك هنا اللي درتي في البروغرام، ملي تكون هنا فان غادي ترجع وتكمل من بدات. يعني مثلا عندنا لونطري درناها في سي بي بي، دخلنا من هنا غادي تمشي لسي بي بي مثلا سي بي بي اي اكتيف، غادي تمشي لايطا ليد 2، يعني غادي تكون ديبي ليطا ليد غتاخد 1 لا سورتي غتاخد 1 فان غادي ترجع للبروغرام برينسيبال وتكمل من الحبسات.
وهكذا دواليك. ميم شوز بور لوطر كوتي، اي ولا كنسي بوطون بوسوار اي ديزاكتيفي. تمشي لا دوزيام ماكرو، تاخد لا سورتي زيرو يعني غادا تكون ايتانت، وتكمل البروغرام ديالها من حبسات. وهكذا دواليك. بالنسبه لهاد لوتي انتيريبسيون، هاد الانتيريبسيون هو واحد التوقف اللي كيكون في البروغرام برينسيبال. وهاد التوقف كيكون ديكلونشي اما بار فريكونس اللي كتكون كالكولي بار ان تايمر بار تي ام ار 0، اولا كتكون ديكلونشي بار اون بين اكستيريور. في هاد الحاله عندنا في 16 اف 84 هاد البين اكستيريور اللي هو بور بي بيت 0. هنا كما كتشوفوا عندنا ار بي سلاش انتيريبسيون. هاد البور هذا الا درنا فيه اون اونطري مثلا بوطون بوسوار، كليكينا على البوطون بوسوار، في هذيك الحاله كنأكتيفيو لانتيريبسيون. غادا نشوفوا هاد القضيه في هاد البروغرام اللي غادي نديرو دابا. مثلا غادا نديرو بروغرام ديال تيليريبتور. الا كانت لا ليد éteinte, cliquez sur le bouton poussoir, il va être allumé. Il est allumé, on clique, il va être éteinte. Grâce à l'interruption par pin extérieur. On clique على interruption active, نديرو interruption. sur propriété, اختاروا واش from montant ou descendant. rising edge وفيه تي هي from montant و falling هي from descendant. وكنديرو اون ابيل ديال اون ماكرو. غادي نختارو اون ماكرو من هادوك اللي درنا قبل في البروغرام اللي فات، ايطاليد 1 مثلا. اوكي، ونمشيو لا ماكرو ايطاليد 1 ونديرو لا ليديسيون. غادي نديرو اون فونكسيون سي دو كالكول مثلا بي بي ايغال 1 بي بي ايغال 0. Si BP égale 1. Si BP égale 1, oui, elle va être remise à 0. Si égale 0, elle va être incrémentée par 1. وهنا غادي نديرو l'interruption في le début ديال البروغرام، وغادي نديرو une boucle نديرو فيها une sortie اللي غادي تاخد ليطا ديال لا ليد. مثلا هنا في هاد الحالة عندنا BP بيت يونيك 0 في بور A. إلا كليكينا هنا كليكينا على بوطون بوسوار، لا ليد il va être allumé واخا رولاشيو البوطون بوسوار. إلا كليكينا il va être éteinte واخا رولاشيو البوطون بوسوار، يعني مغتكونش اون كونتينيتي ديال ديزاكتيفاسيون لاكتيفاسيون ديال لا ليد. كما شفنا هنا كتكون افرون مونطون، يعني اشاك فوا كون كليك سور البوطون بوسوار ليطا ديال ليد كتبدل. واخا نبقاو مكليكين على البوطون بوسوار ما كتبدلش ليطا حتى نرولاشيو البوطون بوسوار ديالنا. الا درنا هنا في لو ريغلاج ديال الانتيريبسيون درنا افرون ديسوندون، شو بروبريتي نديرو فولين ايدج يعني فرون ديسوندون. غادي نمشيو هنا كنكليكيو ما كيكون والو حتى كنرولاشيو البوطون بوسوار ديالنا، عاد كنشوفو الشونجمون ديال ليطا ديال لا ليد. هذا بالنسبه l'interruption déclenchée par pin extérieur. بالنسبة l'interruption déclenchée par fréquence اللي هي timer 0، هاد l'interruption هادي كتكون اوتوماتيك، يعني على حساب واحد لا فريكونس اللي هي كالكولي ابارتير دو لا فريكونس برينسيبال ديال الميكرو كونترولور. في هاد الحالة هادي عندنا الميكرو كونترولور الفريكونس ديالو اللي هي مثلا غنديروها 1 ميغا. إلا مشينا للانتيريبسيون ودرنا تي ام ار 0 بروبريتي، غادي يبان لينا هنا ان الفيتاس ديال لورلوج هي الفيتاس اللي اختارينا هنا في لا كونفيغوراسيون اللي هي 1 ميغا، ولا فيتاس ديال الانتيريبسيون بدل عليها. كتشوفوا ان لا فيتاس ديال الانتيريبسيون كتساوي 976. هاد لا فيتاس هادي 976 هي لا ميم فريكونس ديال ميكرو كونترولور ولكن ديفيزي بار 1024، يعني 1 ميغا اللي هي مليون هرتز. الا درنا لا ديفيزيون بار 1024 1024 غادي تعطينا لا ميم فالور. عندنا هنا بليزيور ديفيزيون كما كتشوفوا، واحد على واحد، واحد على جوج، حتى لواحد على 256 على حساب الفريكونس اللي بغينا حنا نخدموا بها في الانتيريبسيون. الا قسمنا على 256
غادي تلقاو ان لا فريكونس ولات 3 هرتز. هاد 3 هرتز هادي هي مليون هرتز ديفيزي بار 1024 multiplié par 256 كتعطينا 3.8 هي لا ميم فريكونس اللي هنا ديال الانتيريبسيون. يعني هنا كتختاروا لا فريكونس اللي بغيتو تخدموا بها نتوما مثلا في الانتيريبسيون. مثلا بغيتو اون انكريمونطاسيون ب 1 سكوند كتختاروا مثلا شي ديفيزيون من هادو مثلا 1 على 16 غادي تكون لا فريكونس هي 61 هرتز. اوكي غتمشيو لا ماكرو اللي درتو ليها لابيل هنا في الانتيريبسيون. في هاد الحاله هادي ايطاليد 1 وغادي نديرو اون انكريمونطاسيون اون فاريابل غادي نسميوها كونتور مثلا valeur initiale 0 de type octet compteur égale compteur plus 1. غادي نديرو une fonction si compteur est supérieur à 61 هي نفس la fréquence ديال l'interruption. oui غادي نديرو calcul une autre variable مثلا compteur 2 ولا تسميو مثلا seconde initial 0 type octet seconde égale seconde plus 1 وغادي نديرو la remise à 0 ديال compteur principal compteur égale 0. مثلا ملي تاكتيفا الانتيريبسيون بار فريكونس غادي تكون انكريمونطاسيون فهاد لا فاريابل كونتور ايكال كونتور بلس 1. الا وصلت لا فالور ديال هاد لا فاريابل هادي 61 اولا ولات سوبيريور ا 61 ا 61 غادي ترجع ا 0 غادي تكون اون غوميز ا 0 ديال هاد لا فاريابل هادي كونتور ايكال 0 غادي تكون الانكريمونطاسيون في اون اوتر فاريابل اللي سميناها حنا في هاد الحاله اون سكوند. نمشيو للبروغرام برينسيبال ونديرو اون سورتي مثلا pour A نديرو ان ماسك دو 4 بيت ونديرو هنا لا فاريابل اللي سميناها سكوند ونديرو اون سورتي اون سيري دو ليد بروبريتي نديرو 4 ليد على حسب لي بيت اللي درنا 4 بيت ابليكي. اوكي لا كونيكسيون غادي نديروها في بور A وغادي نديرو بلاي باش تشوفو الفيتاس ديال لانكريمونطاسيون. كما كتشوفو شاك سكوند كتكون ان شونجمون كيكون ان شونجمون ديال ليطا يكون انكريمونطاسيون اون لا فالور ديال 1 على حساب لا فيتاس ديال لانتيريبسيون اللي درناه. في هاد الحاله هادي درنا لا فيتاس ديال لانتيريبسيون اللي هي 61 يعني هاد 1000 هرتز اولا 1 مليون دو هرتز بار زون ديال لا فريكونس برينسيبال ديال الميكرو كونترولور ديفيزي بار 16 فوا 1024 يعني 16 في 1024. هاد لا فالور غادي نقسموها على 16 فوا 1024 غادي تعطينا هاد لا فالور ديال 61 هرتز هي اللي خدمنا بها هنا في هاد لانكريمونطاسيون. يعني هادي غتبقى تانكريمونطا اشاك فوا ب 1 ملي توصل لا فالور تولي سوبيريور ا 61 غادي دير لا ريميز ا 0 ديال هاد لا فاريابل هادي والانكريمونطاسيون في نوتر فاريابل اللي سميناها اون سكوند. هكا نقدروا نحصلوا على ديك الطومبوريزاسيون ديال اون سكوند على حساب لا فريكونس ديال الانتيريبسيون. يعني هاد الانتيريبسيون هادي كتشبه الانتيريبسيون بار بين غير هي كتكون اوتوماتيك عندها لا ميم فونكسيون ديال الانتيريبسيون الاخرى غير هي اوتوماتيك كتكون بار فريكونس. يعني اشاك فوا ملي كتاكتيف هاد الانتيريبسيون كيحبس لو بروغرام برينسيبال كتكون فيه اون انتيريبسيون يعني كيوقف حتى كتكمل هاد لا ماكرو لي انستركسيون ديالها وكدير فان وكترجع تكمل من حبسات في بروغرام برينسيبال. كان هذا كل شيء بالنسبه لحلقه اليوم الخاصه بلا ماكرو و بالانتيريبسيون. نشوفكم ان شاء الله في حلقات جايه وما تنساوش انكم ديروا ابوني لاشين ديالنا في يوتيوب و جيم لاباج ديالنا في فيسبوك. شكرا والى اللقاء.